كيخوف. نصيحتي لكم الخوت، ديما خلي لسانك عامر بذكر الله، راه هو السلاح الحقيقي اللي كينجيك من اي مخاطر واي صعوبات. يونس خرج من القبر وهو منهار ولكن حي، رجع لدارو كلشي كان عادي، ما بقى لا همس لا ظلال. ولكن القصة مازال ما سالاتش. فواحد الليل هو كيغسل يديه، شاف المراية شي حاجة خفيفة واقفة وراه، تقلب بسرعة ما لقى حتى حد. رجع يشوف في المرايه، العلامة اللي كانت في يدو رجعات، وتحتها مكتوب بخط خفيف: العهد ما كيساليش، غير كيتبدل. وبعض الابواب الا تحلو كيبقى الاثر ديالهم طول العمر. بعد على اي حاجة فيها شك او ظلام، وعيش حياتك في النور والطريق الصحيح. من بعد هذيك الليلة يونس ولا كيتجنب المرايات، ولكن الصوت رجع هاد المرة ماشي من برا، من داخل راسو. مازال ما ساليناش. يونس بدا كيشك في راسو، واش راه كيتهلوس ولا بصح داك الشيء باقي. نهار واحد.